السلام عليكم اخواني اخواتي. اليوم بغيت نشارك معكم فيديو خارج عن كل المواقع. هذا الفيديو هذا كيف ما كتشوفوا معايا، هاد الكليبه مسكينه جات حتى لحدا الدار ديالنا وجلسات. شوفوا كيفاش، ما عرفتش واش فيها المرض الخيب، واش مضروبه، واش ما قدرتش نقرب ليها، سوى انني كنعطيها تاكل وكتشرب، لكن الغالب في الامر انها ما كتاكلش، غير كتشرب الماء والحليب، يعني الخبز ما كتاكلوش، اي حاجة جبتيها لها ما كتاكلهاش. فالله يرحم لكم الوالدين، انا غنوريكم حالتها مسكينه. اللي كيعرف شي حاجة او شي جمعية او شي تواصل معايا وعطينا الرقم ديالهم باش نعيط لهم يجيو يديوها. كيف ما كتشوفوا معايا، هذه اليوم الاول اللي انا صورت فيه هذا الفيديو. غادي تشوفوا معايا الفيديو الثاني، يعني كل يوم كرشها كتزيد تكبر وما كتبقاش قادرة تحرك. ها نتوما شوفوا معايا هنايا، راه مسكينه كرشها كبرات وبدات كتحليها، يعني ما لقيتش الحل صراحة والله العظيم. ترى هاد الحيوانه هذه انا بعدا بكاتني، والله حتى بكاتني، لانه كيف الحيوان كيف الانسان، اشنو الفرق؟ الله سبحانه وتعالى خالق الحيوان وخلق الانسان، فتكون في قلوبنا الرحمة.